بعد ما عرفت الاسباب دي يا جماعه انا بطلت اكل لحمه خالص. عارفين ايه السبب؟ ما تيجي نشوف. نباتيين. ما اعتقدش ان مفيش حد مش بيحب اللحمه، انا شخصيا بموت فيها. وزي ما انتم شايفين كده على الشاشه الكوليسترول كان عندي مرتفع جدا برغم اني رياضي جدا وبروح الجيم كل يوم تقريبا. بس الحمد لله اني وصلت للنتيجه دي برضو، وده باختصار لاني بطلت اكل لحمه خالص. لان الاكل الغلط ملوش دعوه انت بتحرق ايه ولا بتلعب ايه، لان باختصار الجسم بيبقى عرضه لبعض المشاكل اللي ممكن تبقى وراثيه، وممكن الاكل يزود المشاكل دي لو انت اتبعت نظام غذائي غلط. لان يا جماعه الجسم بتاعنا ذكي جدا وبيحاول دايما يظبط النسب بتاعته اللي هي من الدهون والبروتين والسكر في الدم، ولو على سبيل انه بياخد مركب معين ويحوله لمركب تاني عشان يضمن انه اخد كفايته منه. اديكم مثال زي مثلا السكر. لو انت النهارده مش بتاكل دهون مفيده خالص وبتعتمد في جسمك على السكر الابيض بس، الجسم هياخد احتياجه من السكر ويحول الباقي لدهون في جسمك. فواحد يجي يقول لك انا مش باكل دهون خالص، انا مش عارف الكوليسترول زاد عندي ليه. ايوه بس انت بتاكل سكر كتير وفاض عن جسمك، عشان ما استخدمتهاش في الطاقه جسمك هيخزن الكلام ده في صوره دهون. وده فكره غلط وشائعه برضو عن الدهون في الجسم عند الناس. يعني حتى لو نظام غذائي ده مفهوش نشويات معقده او سكريات زي مثلا نظام الكيتو اللي كل الناس فاكره انه ممكن يمنعه من امراض ارتفاع مستويات السكر وخلافه، واللي برضه كل الناس فاكره ان كل ما تاكل دهون اكتر زي بقى السوسيس والبرجر واللحمه بقى المدهنانه دي والمصنعه وخلافه ده هيخليك تخس ويبقى جسمك رشيق. لكن هو مش عارف هو بيعمل في جسمه ايه اصلا، لانه باختصار هو فتح مبادئ الكتاب وقفله على كده ونسي يكمل لصفحه اخطار الدهون المشبعه في الكيتو دايت. وطبعا في ناس بتفتكر بمعرفة بعض المبادئ ان قدروا يتوصل للحقيقة الكاملة، وللأسف ده فكر خاطئ وشائع جدا بين الناس كلها، وكمان من كتر الترويج الخاطئ عن الكيتو دايت من ناس مش متخصصة اصلا في التغذية. وعايزك تتابع الحلقة بتاعة الاكلات المفضلة في الكيتو دايت اللي هسيبها لك تحت في الديسكريبشن، بص عليها كويس عشان تعرف الاكلات فعلا المفيدة في الكيتو دايت. ولكل الناس اللي بتحاول تعمل كيتو دايت من نفسها وبتعتمد على اللحوم الحمراء اللي فيها دهون كتيرة دي وكمان المصنعة، يا ريت قبل ما تعمل الكلام ده تتفرج على الحلقة دي وتتابع الحلقة للآخر، لأنك هتعرف أكتر عن اللحوم وفوائدها وأخطارها. بس اللي أنا عايز أقوله أنهي لحمة بالظبط، وهل كل اللحمة مفيدة وفيها كل المعادن والفيتامينات زي بعض؟ طب ما تيجوا كده نسأل الناس الخبرة في اللحوم وخليهم هم اللي يقولوا لنا الصح من الغلط. خليكم معانا عقبال ما نوصل لعم عبعال. خليكم معانا وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب لغاية ما نوصل للراجل الطيب ده. مستنيكم. صباح الخير يا ريس عبعال. اهلا وسهلا يا باشا. بما انك راجل بترعى الارض كلمنا كده عن الفرق بين العجل اللي بياكل من الارض والبهيمة اللي بتاكل حبوب. في فرق صحيح ولا لا يا عم عبعال؟ ما لا يا باشا، لا مؤاخذة البهيمة المتغذية على الارض تلاقيها كده بالصلاة على النبي عفية ولحمها طري ويدوب في بوجك يا باشا. والله امال ايه يا باشا يا فتحي، وتقعد كده بالصلاة على النبي تعزق في الارض لحد ما الشمس تغرب يا باشا، حاجة كده قشطة وعسلية. انما البهيمة يا باشا اللي متغذية على الحبوب ده صيصة كده وما ترمش العظم يا باشا ومتغذيش الجتة. اذبح لك فتحية يا بيه. شكرا يا عم عبعال. زي عم عبعال لما قال وكلامه كله حكم، لكن تعالوا نحول الكلام ده بقى الكلام علمي شوية. وطبعا بما اننا في الوقت اللي احنا فيه ده وقت صعب جدا وكلنا طبعا خايفين وعايزين نقوي مناعتنا، وللأسف الناس اللي بتاكل اكل من بره طول فترة قعدتهم في البيت يمكن اكتر ناس عرضة لكافة الامراض اللي في الدنيا. ده بسبب ان اكل بره بيبقى فاقد كل قيمته الغذائية، ولان طبعا سواء اذا كنت بتاكل لحوم او فراخ او حتى اسماك. ولو اتكلمنا عن اللحوم بالتحديد في بعض المطاعم المعروفة وبتبتدي باساميها بستيك وخلافه بتقدم لحمة طعمها حلو جدا، بس ما سألتش نفسك هل ده طعم اللحمة الحقيقي فعلا، ولا دي التتبيلة وكمية الدهون والبهارات اللي بتتحط عشان تدي اللحمة طعم وتلينها هي اللي عاملة كده.
وطبعا لان فعلا كل حاجة دلوقتي موجودة تحت مسمى الاكل العضوي او الاورجانيك بتبقى غالية جدا، ولان طبعا مع سرعة الحياة والتقطيع اللي بيحصل بين كل شركة والتانية عشان تبني عندها زبون دائم، ممكن تعمل اي حاجة عشان تخلي طعم الاكل حلو حتى لو على سبيل صحتك. وتابع حلقة دايت الانسان الاول اللي بتوضح الكلام ده كله. فعشان تاكل لحمة نظيفة متغذية على الحشائش وغيرها، اكيد وانت عارف ان فعلا اللحمة دي هتكون غالية جدا، زي اللحوم الاسترالي مثلا والنيوزيلندي تبقى القيمة الغذائية فيها عالية جدا. تعالوا بقى نعمل مقارنة سريعة كده بين العجل المتغذي على الارض والعجل المتغذي على الحبوب زي الذرة والصويا واللي برضو متطعمة بهرمونات. لو ابتدينا من حيث الدهون، في ان العجل المتغذي على الاعشاب بيكون فيه الاوميجا 3 عالية جدا وبفرق شاسع اللي بيوصل 5 أضعاف عن العجل المتغذي على الحبوب، وده طبعا بيخليها أصح للقلب والشرايين. البروتين في العجل المتغذي على الأعشاب بيكون جودته أعلى من العجول المتغذية على الحبوب، وبرضو المعادن الموجودة المضادة للأكسدة في العجل المتغذي على الأعشاب زي فيتامين أ وه والزنك اكتر بكتير من العجل المتغذي على الحبوب. الدهون المشبعة اللي موجودة في العجل المتغذي على الاعشاب اقل بكتير من العجول المتغذية على الحبوب، ودي بقى يا جماعة اساس امراض القلب والشرايين اللي بقت منتشرة بكترة جدا في الناس الصغيرة واللي ما كانتش موجودة زمان في الاجيال القديمة اما كانوا في سنهم. وبالرغم طبعا المقارنة البسيطة اللي انتوا شايفينها دي، واللي طبعا لو اتكلمت عليها بالتفصيل هتاخد وقت كبير جدا في الحلقة، وبرغم الفروقات الكبيرة اللي انتوا شفتوها بين الاتنين، انما برضو جميع اللحوم الحمراء فيها نسب كبيرة من فيتامين ب والزنك والحديد. طبعا اللحوم معروفة بكثرة الحديد فيها، واللي بيتهضم احسن من الحديد الموجود في الاكل النباتي، ويمكن ده الجدل الشائع بين النباتيين والناس اللي بتحب اللحوم، ولكن هو في الحقيقة الحديد في اللحوم اكتر وبتتهضم اسرع. وتابع الحلقة بتاعة تاريخ الدايت النباتي اللي موجودة في القناة واللي برضو هسيبها لك في الديسكريبشن تحت. ولان الحديد الموجود في ال100 جرام اللحمة بيساوي حوالي 2.5 مللي جرام حديد، والجسم يا جماعة محتاج ل 15 مللي جرام للستات و9 مللي جرام للرجالة، ده في اليوم طبعا. وطبعا النسبة دي ممكن توصل ليها عادي جدا لو كان الدايت بتاعك متناسق ومناسب، حتى لو كلت كمية صغيرة من اللحوم، يعني مش لازم تاكل نص كيلو لحمة عشان توصل للنتيجة دي. ولكن طبعا المهم عندنا زي ما عرضنا عليكم في الاول فوائد اللحمة، لازم برضو نعرض عليكم مشاكلها اللي فعلا ممكن تسبب آلام كبيرة جدا في كترها، حتى لو كانت اللحوم دي جاية عضوية او متغذية على الحشائش زي ما قلنا. اول حاجة لازم تعرفها ان كل اللحوم الحمراء مليانة دهون مشبعة حتى لو كانت الصحية فيها كتير، وده معناه طبعا انها بتساهم بشكل كبير جدا في امراض القلب والكوليسترول والاوعية الدموية، وده طبعا بيؤدي في الاخر لارتفاع نسبة السكر في الدم. والناس يا جماعة اللي عندها زيادة في الحديد، وده طبعا مش بيبان الا لما بيعمل صورة دم، ده ممكن يخليهم عرضة كبيرة جدا لا قدر الله للسرطانات وامراض القلب ومشاكل في الكبد لا حصر لها. فخلي بالك، لازم تطمن على نفسك قبل ما تبتدي تاكل لحوم حمراء بكترة. طبعا بقى اللحوم المصنعة من اللحوم الطبيعية زي البرجر والسوسيس واللحوم المدخنة وخلافه، ده غير طبعا انها بيبقى فيها كل مشاكل اللحوم اللي احنا عارفينها، الا انها كمان المعادن والفيتامينات فيها مش بيتوافر فيها زي ما كانت قبل ما تخش في مرحلة انها تبقى معالجة بالاملاح والمواد الصلبة اللي بتديها طعم مختلف وبتزود نسبة خطورتها، وطبعا ممكن تؤدي للسرطان القولون بعيدا عن السمعين. يا سنة سوخي. امال ايه؟ عرفت بقى يا جماعة انا بطلت اكل لحمة ليه؟ انا مش بقول لك تبطل تاكلها خالص، بس ممكن لو ضغطت عليها شوية اقول لك ممكن تاكلها مرة واحدة في الشهر. يلا يا سيدي. وعشان كده انا عايزك ان انت تحاول دايما تاخد بالك من صحتك، وتحاول تفهم انت بتاكل ايه وبتتغذى على ايه، وهل الدايت فعلا اللي انت بتعمله ده مناسب ليك ولا لا. وعشان تعرف الدايت المناسب ليك مش لازم ان انت اللي تعمله بايديك، يعني لازم ان انت تروح تعمله عند واحد متخصص فعلا، لان هو بيحدد لك النسب بتاعتك على حسب قوتك وسنك ووزنك وطولك، وبيحدد لك المايكرو والماكرو اللي هو نسب الدهون والبروتين والنشويات، وكمان المايكرو اللي هو الفيتامينات كلها زي فيتامين أ ود وه وكاف وكل الفيتامينات اللي احنا عارفينها.
وعشان كده النسب دي بتبقى موجودة ومتوفرة في الاكل كله، ولكن علشان يظبط لك الكالوريز بتاعتك او عدد السعرات الحرارية لازم كل العناصر دي تخش في المجموع ده وتبقى متناسبة على حسب جسمك واحتياجك. يعني انا النهاردة مش هروح اكل لحمة كتير وانا عارف ان نسبة الحديد عندي عالية، فبالتالي اخصائي التغذية هنا هيحاول يظبط لك نسب الحديد اللي هي 15 مللي جرام للستات و9 مللي جرام للرجالة. فمش كل واحد هيقدر يعرف ايه هو اللي عنده غير اما هو يبقى متخصص في الموضوع ده. فيا جماعة وبكررها تاني في كل حلقاتي، ما تحاولش تعمل دايت مش بتاعك. لو عجبتكم الحلقة دي يا جماعة ما تنسوش طبعا تعملوا لايك وشير، واستنوني في حلقات جاية كتير عن المواضيع اللي هتناسبكم وعشان تعرفوا صحتكم ازاي ان انتوا تشتغلوا على دايت صح، وازاي تحاولوا تتجنبوا الحاجات الغلط منها. شكرا جدا ليكم يا جماعة على المتابعة، واتفرجوا على الفيديوهات اللي جاية دي اللي هي اللي على اليمين وعلى الشمال، واعملوا سبسكرايب، وما تنسوش لو عجبتكم الحلقة تاني اعملوا لها شير كل اصحابكم وكل الناس اللي حواليكم عشان برضو يستفادوا زي ما انتوا استفدتوا. شكرا ليكم.